آخ، دبل شبابي بسببك يا تحسين، واصفروا شعراتي، وهلأ زتيتني وما عاد قدران تطلع بوشي. لا وبعت لي المحامي بعد ما حضر الوراق كمان. رح حضر أنا كمان، رح حضر. مديحة، اتركي هالصورة من إيدك، حاجة بقى زودتيها. أنت ست واعية، لك أنت لازم تكوني قوية كرمال تقدري تلحقي تشوفي أحفادك وتلعبيهم. حاجتك ولدني. أنت معك حق عمي، معك حق باللي عم تقوله. أنا لازم أنفض عن كتافي غبار التعب تبع كل هالسنين. اعتبارا من هاللحظة ما رح أعيش إلا كرمال حالي وبس، ورح كزدر وصيع وعوض سنين الشباب اللي راحوا من عمري. تحسين أفندي بده الطلاق، مزبوط؟ ماشي الحال، أنا كمان رح طلقه، أنا رح طلقه بالأول حتى. فيني أعمل هالشي؟ وهذا هو المطلوب يا بنتي الغالية، أنت يا روحي يا بنتي. لو مالي أبوك كنت قلت عنه قليل أصل. اللي ما بده إياني أنا ما بدي إياه، بس هالقصة ما رح تتم بسهولة مثل ما له متخيلها تحسين أفندي. أنا رح آخذ حق الوصاية عليك. وصاية علي؟ شو شايفتيني ولد؟ ما بيهمني إذا كنت ولد ولا مو ولد، أنا ما رح أتنازل عنك. إذا بده يشوفك تحسين بسمح له بآخر الأسبوع تطلعوا مع بعض على الحديقة وبس. أستغفر الله على الشر. المهم ما تشغلني هلأ، أنا لازم روح أعيش حياتي وجدد شبابي. يلا بخاطرك. يا الله، كان عندنا نص جرام عقل شكله طار. مسك. شو رأيك بهالشبوبية عمي؟ بسم الله مديحة، هذا أنت؟ والله ما عرفتك. شحمي ولحمي. معقول تلبسي هيك شغلات يا مديحة وعندك ولد بطولك لك بنتي؟ وإذا عندي ولد بطولي ما عاد يلبق لي هذا اللبس عمي. ناجية، ناجية، خبريهم يحضروا لي موتوري، رح أطلع كم فتلة بالحارة. إيه ناجية كمان اتطلقت ما هيك؟ باخذ لها موتور إلها كمان ومنشفط. لك شو عم تخرفي انت لك مديحة؟ اصحي، ليش نحن من ايمتى بنركب موتورها؟ ما عنا ما هيك؟ إيه مو مشكلة، بكرة رح روح جيب موتور إلي وموتور لناجية. يي مين بده يكون؟ تحسين أكيد، ندمان مثل الكلب بيكون وجاي يركع تحت رجلي. هلأ شوف، الله يشيلنا من الأعظم. تندم مثل الكلب وترجع تدق على بابي يا تحسين. خالة مديحة؟ رفيق؟ وهالشي فوتي، ما توقعت زيارتك. إلك عندي أخبار بتاخد العقل وإجيت لحتى خبرك، من فرحتي ما قدرت أستنى. جان اليوم عرض علي الزواج. على خير يا بنتي. خالة مديحة، أنت ما بدك تحكي شي؟ أنا أجيت مشان نحكي بتفاصيل العرس أنا وأنتي، ونطلع على محل فساتين نختار فستاني. مع أني بهالأيام معارضة لفكرة زواج المرأة، بس مبروك، إذا مكتب لك رح تتزوجي. شبهها خالة مديحة جدو؟ بدهم يتطلقوا هي وابن تحسين. أنت عن جد عم تحكي؟ لا حكيت هيك كرمال أمزح معك، عم بحكي عن جد لك بنتي. بعدي هيك لشو بعدي؟ يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.